جميل. لو كان نعملوا نسب في حياتك، قداش عندك نسبة مر وقداش عندك نسبة حلو؟ قداش في المية عندك حلو وقداش في المية عندك مر؟ والله انا باش ما تلزنيش باش نقول لك انا 50% و30% ولا 20% هكا، فهمتني؟ نحن نقسموها، مش مشكل، 50% هكا و50% هكا. يزيني من الجراح وكفاية همومي، يا عين كيف نواح، شفر الهذب مجروح. الزين ولا تزيديني واللي فيا مكفيني. اللي فيك مكفيك. اللي فيا مكفيني، يزي فيها البركة. اللي تبع اغاني سامي الوصيف يلقى فيهم برشا مر، شلزك على المر انت؟ كان اللي ما مر منه. شلزيني على المر، شلزيني على المر، شلزيني نحمل ونعدي، شلزيني نصبر. هي الصفة الخايبة اللي ما تحبهاش في روحك؟ صفة ما نحبش في روحي، مغشاش، ما نحبش العوج، ما نحبش نعاتب العباد، ما نحبش نأذي العباد، فهمتني؟ نحس روحي ممكن كان غلطت في حكاية بيني وبين رامي، فهمت؟ تقول اخويا ما حقنيش انا عملت الحكاية كيما هذه، normalement ما تصيرش. سمير، خسرت عباد وخسروك عباد؟ فما عباد خسروا قبل، فما عباد وجهوني، والوقت هذا ما صعيب و ما عادش يقول لك يا مكثر الاصحاب متلف خيار اللي تحسب في الذيك، في الذيك سندو راحة يدوان ويصوب عليك سلاحة، اخسر وفارق وقول من راحة. انت على شكون لمت وعلى شنو لاموك؟ والله اللوم بعد القضاء زايد ما يفيد اللوم، وما نقبل منكم دبر، عاشق بيا مغروم، في قلبي خلت أمارة، في قلبي خلت أمارة. شكون اللي في قلب وفي حياة سمير الوصيف خلى أمارة؟ المرحومة، حتى بدي متحرم جملة من مخي، اللي هو ربي هز حاجة وعطاني حاجة عوضني بها، فهمتني؟ هي ولدي اسكندر. هذاك الكاتب ليا انا مر، انا مر، هذاك الكاتب ليا. ما تحبش تغني انا دي. كنت ما قريتش، فهمت؟ كنت مولوع ياسر بالفن الشعبي. بركان يزي من المر تنترا، تكويتو قلبي تجمر تنترا، نبكي وما عنديش زهر، هاي هاي في عجك الكويا. لو كان قريت كنت توصل للي توا وصلت له؟ صعيب برشا، انا jusqu'à maintenant مازلت ما وصلتش. درت الصحراء والبرور ولقيتك يا حنان، جدك بالصحيح نقول حبي ليك ميال. كانت عنده relation بعيد جملة من منطقتي جملة، فهمت؟ وما كتبش المكتوب. الله الله يا واد الله، نعاشق ونعشق الله، قولوا اسم الله زيدوا اسم الله، قد ما نوصف باقي شوي بنت الحي. سمير، غلطوا فيك برشا ناس؟ والله برشا، قال لك دعوة وانا ما عندي حتى شيء. اللي وصلت له حتى لتو مززيكا؟ الحمد لله، كبدايتي في امور تاع فن، فهمتني؟ امور تاع فن واحد مازال. شنو كنت تمنيت تكون؟ نتمنى شو نكون؟ نتمنى نخدم على روحي، مستكفي بنفسي وقت منه لا. ايش عندي باش نكون؟ على القراية شنو باش نخدم؟ طب باش نخدم شنو؟ نخدم نسوق طيارة؟ شنو تو تصور انت انسان باهي، لا niveau ما فماش، شنو باش نجي؟ لكن خذيتوا فكرة على سامي الوصيف، الحلو والمر، وان شاء الله عجبتكم الحلقة هذية، وان شاء الله.